أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث إن الله قد بعث لكم إن الله قد بعث لكم لكم طالوت ملكا وقفنا ملكا طالوت ملكا अब मैं पूरा पढ़ दूँ आप सुने وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا फिर وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك قالوا أنى يكون له الملك يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال سعة من المال हम वक़फ़ करेंगे मिनल माल अब सुने قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال
إن الله اصطفاه. إن الله اصطفاه. ये अलिफ जो है ना साइलेंट है, हा ज़बर स्वाद। اصطفى. إن الله اصطفاه إن الله اصطفاه عليكم عليكم وزاده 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 بسطة بسطة طومة بسطة بسطة سين صاد بسطة بسطة شاف في العلم في العلم والجسم. والجسم अब वक़्फ़ करेंगे والجسم. والجسم. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم. अब पढ़ो قال थोड़े थोड़े लफ्ज़. قال إن الله اصطفاه ठीक है. عليكم وزاده وزاده بسطة في علم العلم والجسم. وقف والجسم. والجسم. والله يؤتي والله يؤتي ملكه ملكه. والله يؤتي ملكه والله مؤتي يؤتي ملكه يؤتي ملكه يؤتي ملكه من يشاء. من يشاء. अब वक़्फ़ करना है ना तो हमज़ा पढ़ेंगे लेकिन पेश नहीं पढ़े. मैं यशाअ ऐसे. من يشاء. والله يؤتي ملكه من يشاء. والله يؤتي ملكه. يؤتي लम्बा करो. يؤتي ملكه من يشاء. नहीं मद नहीं की. यशाअ يشاء. والله والله واسع واسع عليم. عليم. अब वक़्फ़ करेंगे عليم. عليم. والله واسع عليم. والله واسع عليم. शाबाश. 3 बार. والله واسع عليم. والله واسع عليم. والله واسع عليم.